لما وصل النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى المدينة أصاب صلى الله عليه وسلم أرضا، يعني ملك أرضا، فجعل هذه الأرض وقفا لله تعالى. وعمر رضي الله تعالى عنه أقبل يوما إلى النبي عليه الصلاة والسلام، قال: يا رسول الله، إني أصبت أرضا في خيبر ليس عندي مال أحب إلي من هذه الأرض، فماذا تأمرني؟ يعني ماذا تقترح علي؟ ماذا تشير علي يا رسول الله أن أصنع بهذه الأرض؟ أنا من شدة محبتي أريد أن أجعلها قربة. فقال له عليه الصلاة والسلام: إن شئت حبست أصلها وسبلت ثمرتها. يعني بمعنى أن هذه الأرض التي فيها الثمر لا تبعها وتتصدق بالمال فقط، لا، ولا تبعها وتبني بالمال مسجدا، كلا، وإنما احبس الأرض، قل هذه الأرض لا تباع، هذه ملكي تبقى في حياتي وبعد موتي، لا تباع، وإنما الثمر الذي يؤخذ منها هو سبيل لله، يعني أنه يتصدق به ويعطى منه للفقراء والمساكين وأبناء السبيل إلى غير ذلك.